السلام عليكم ورحمة الله الأصدقاء والصديقات، مرحبا بكم عند Espace طيب. فيديو جديد، سلعة جديدة وكذلك برومو جديد. يعني انا ملي كندير شي فيديو ضروري ما تكون شي liquidation ديال stock، شي هوته بغيت نوريها لكم. يعني فيديو في يوتيوب ما كنوجدو حتى كنعرف باللي غتكون شي حاجة اللي غادي تعجبكم ان شاء الله. المهم عندنا بزاف ديال السلعه، بقاو معنا في الفيديو ان شاء الله. ماشي غادي ن présenter لكم السلعه، غادي ن présenter يوها وغادي كذلك نخدموا بها ونوجدوا بها، نطحنوا بها، نطيبوا بها. المهم باش تشوفوا حتى نتوما ال qualité ديال السلعة كيف دايرة. يعني تبارك الله راه كاين ال hachoir ديال 3 ايترو الواعره، غنوريكم هذا الموتور ديالها، الموتور النحاس. غنوريكم كذلك ال hachoir ال manuel، كاينين الريشوات، كاينين les machines à café، كاين ال air fryer، عندنا حتى الجريات، عندنا بالنسبة للسيشوار عندنا ال plaque، كاينين الريشوات اشكال وانواع. المهم بزاف الحوايج ان شاء الله، غير بقاو معنا في الفيديو وغنمشيو ب produit ب produit نجربوه ونعطيكم معلومات كافيه عليه باش كل واحد يكون عارف. يعني ما ندوزوش غير على السلعة غير هكاك، ندوزو على كل حاجة ونشرحوها مزيان ديالي ونجربوها، يعني نجربوها ونشرحوها. هادشي اللي كاين، بقاو معنا ان شاء الله وغنبداو باول فيديو ان شاء الله هو ال hachoir. السلام عليكم ورحمة الله اخوان. بالنسبة لل localisation حنا راه في شارع قدس، هذا هو شارع قدس، هذا هو المحل ديال الطازج. هذه البلاصة هي حي الشريف المندارونا. المهم الا كنتي جاي من جهة ديال ليما، كتجي من جهة الولفه وسيدي معروف، راه كتوصل هذا البنك التجاري. كاين هذه ال croisement الوحيدة فين كاينه هنايا في شارع قدس، وكاين هنا الطازج وكاين البنك الشعبي وكاين البنك ديال التجاري. صافي، يعني فوق كتوصل هنايا كتطلع مع الطلعة direct. هاد الطلعة انا نطلع معكم هنا direct، كتطلع مع الطلعة الدور الاولى على يدك اليسار كتلقى المحل، راه كاينه en face مع واحد المجزره، واحد المجزرة ديال عبد المطلب. الدورة الاولى على يدك اليسار كدور معها، غير هي راه interdit، يعني الا قدرتي تجيب دوره من الفوق وترجع تبارك الله، sinon تحط الطوموبيل هنا وتجي عندنا. المحل راه كاين في القدس، هو هذه البلاصة فين كاين المحل، ومرحبا بكم الف مرحبا. اول حاجة غنبداو بها هو هذا ال hachoir ديال la marque كارولينا، hachoir اللي كنقول لكم موتور تبارك الله صحيح، غير من هذا الراس ديالو كيفاش كتشوفوا، العكس ديال les hachoirs الاخرين اللي كيكون الراس ديالهم بحال هكا. يعني لاحظتوا كيفاش كيشوفوا هذا كيفاش تبارك الله كيفاش داير، ماركة مخدومة. وباش كتعرفوا ال hachoir واعر نعطيكم واحد الحاجة، راه ما جات لا باللحم لا ببصله لا بربيع لا بوالو، جات واحد الحاجة هو انه يصايب لينا الزبدة ديال الفول السوداني. الزبدة الفول السوداني الا صايبها لينا وما خسرش، يعني تعرفي نتوما هي هذه ملي كتزيت وكطحن بزاف كتولي صعيب باش تدور، يعني حتى الموتور كيولي يدير واحد المجهود. كاين اللي كيخدم بال hachoir كيبغي يوجد بها، كيضرب ثلاثة دورات اربع دورات كيبان لك الموتور ديالو كيرشا كيعيا. انا شوف انا غندير معكم هادشي live، يعني غندير هنا الا خسر راه ما غنبيعوش، الا ما خسرش راه غنبيعو. وبس زوين هذا فيه بزاف ديال les accessoires. اهم اكسسوار هو ان عندنا هذه كتفسخ. شنو كتفسخ هذه؟ كتفسخ الثومه، كتفسخ الحمص، كاوكاو، كلشي. يعني انا جبت هنا كاوكاو بقشور ديالو، ان شاء الله غنفسخوه ومورا نفسخوه نقية ونديرو به الزبدة ديال الفول السوداني، نشوفوا واش غادي يطحنها واش غتخرج لينا ديك الزيت ولا لا. اول حاجة نحيد هذا ياك، نفسخو هذا باش غنطحنو، هذا باش غنفسخو هو الاول. شوفوا هنا حنا غنكبوه بالزبل ديالو بكلشي ديالو، يعني كيف ما كتلاحظوا ها هو راه باقي ما نفسخش، حنا غنحاول دابا نفسخوه. باش كتفسخ كدير ديك ال pièce كيف ما قلت لكم، هذيك هي اللي كتفسخ. دابا غنبداو بالمستوى الاول. لاحظوا معنا احنا غنشوفوا، ها هو لاحظوا معنا، شوفوا هنا كيفاش فسخاتو، شوف شوف يعني هنا بقى لينا هنا، بقى لينا حنا هنا غير نيطوايوه، غير نحيدو منه داك الزبل ديالو وصافي، يعني نغربلوه ونعاودو نصايبو به الزبدة ديالو. انا بقاو معايا، شوف كيفاش جمعنا شي، هاو كله تجمعنا، هذاك الوسخ كله تجمعنا. شوف ها بقى غير دابا غير كاوكاو منقي، شوف تبارك الله كيفاش داير، منقي منقي منقي، يعني كنقول لكم منقي منقي. ها شوف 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 كاوكاو منقي، شوف كي داير كاوكاو منقي. انا غنيطويه دابا، نحيد منه هاد الزبل ديالو ونصايبو به الزبدة ان شاء الله. من بعد ما نقيناه حنا غنديرو دابا هي الموس ديالو ياك، كما كتلاحظوا نحيدو عليه هنا في الجنب. حنا دابا نقيناه غنديروه هنا باش نوجدو الزبدة. شوفوا لاحظوا معايا، المستوى الاول نهرمشوه ونطحنوه مزيان. دابا حنا كنهرمشوا فيه. دابا غنديروا المستوى الاخر، يعني المستوى القوي هو هذا. لاحظوا معايا شحال غنبقى مورك عليه وما غنوقفش، غنسرع الفيديو. المهم غير باش تشوفوا الموطور شحال غيبقى خدام وما يوقع عليه والو. وقبل ما نقول لكم حتى انا كتقدروا ديروا الزيت، يعني تقدروا ديروا الزيت العود ولا الزيت الرومية باش تساعدوه فين يستخلص غياك. حنا ما غنديروا والو دابا. هانتوما تشوفوا والله الاخوان ما درنا شي زيت، قسما بالله العلي العظيم ما درنا شي زيت. ها والله ما درنا شي زيت. ها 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 شوف كي جا معلك. ها هذا غتزيد فيه العسل وتزيد فيه. شوف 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 كي معلك، شوف كيفاش مزيان محسن، شوف كيفاش معلك. ها هذا تصور معايا غتزيد فيه شوية زيت العود ولا زيت هركان ولا دير فيه زيت رومية، المهم اللي بغيتي. عرفتي كيفاش غيجي كي غيولي. ها هي hachoir دارتو، هذا ال hachoir كيديروا غير هذوك ال hachoir professionnel. دارتو هذا ال hachoir تبارك الله اللي صحيحه واللهم بارك، شي حاجة les qualités. هذه راه حنايا كنبيعوها، هذا الاشهار درناه مواليها اللي مدخلينها كاع وما غيديروش هذا الاشهار، يعني مواليها اللي مدخلينها وما غيديروش اشهار وما عارفينش تبارك الله بالقوة ديالها. غتلقاوها عند Espace طيب، غتلقاوها عند Espace طيب. راه فيها جوج كيسان كما قلت لكم، فيها جوج كيسان تبارك الله، موطور صحيح كما قلت لكم. راه كتعرفوا الماكينة ال hachoir باش كتعرفوها بقوة، كتبقى تدور شي حاجة ثقيلة، هي تصور معايا هي كدور هادشي كتجر هادشي. اما اللحام ولا الربيع ولا البصله ولا مطيشه ولا داكشي ما غيبانش ليها نهائيا، يعني غتاخذ شي حاجة تبارك الله غتبقى عندكم ديما. وشوفوا درت لكم ثمن promotion كيف ديال 3 اترو، فيها 3 اترو ماشي ديال 2 اترو، 3 اترو غتاخذوه غير ب 199 درهم، 199 درهم. ولكن اخونا تكون شوف غتاخذوا شي hachoir صحيحه، عندنا hachoir ديال 120 درهم، عندنا hachoir ديال 100 درهم، غتخدم بهم 4 خدمات 5 خدمات غيخسروا. حنا جبنا لكم hachoir تبارك الله اللهم بارك. بالنسبة لثاني منتج عندنا هو هذا الفران، هذا البوطه portable، يعني ديها معك اي بلاصة، كنتي مسافر، كنتي في الدار بغيت تخدم بها، كنتي في الرحلات، في البحر، الغابة، اي بلاصة. هذه بالزوينه كتخدم بالقرعة، وكتخدم كذلك بالبوطه، يعني تقدر تركب ليها هنا tuyau وتخدم بها عادية. واعرة تبارك الله، كتخدم بحال هكا، كدور هنا، ها هي كتشعل كيف ما كتلاحظوا. فيها ثمن زوين حتى هي فيها واحد الثمن اللي جد رائع اللي هو فقط 130 درهم، 130 درهم. بالنسبة للقرعه ديالها راه كتلقاوها عند ال droguerie غير ب 20 درهم، 25 درهم. هادشي باش كتلقاو راه كدي، يعني تبارك الله راه تقدر تديها تخدم القرعة حتى لجوج خرجات 3 خرجات. sinon الا بغيتي تركب لها غير البوطه ديالك تركب لها البوطه ديالك. الثمن ديالها هو 130 درهم. ما حدنا عندنا هاد البوطه، جبت لكم واحد ال produit اخر حتى هو هذا. شوفوا هذا فيه واحد الثمن حتى هو ثمن زوين. هاد السوبيره هادي ديال الزاج جبناها غنصوروها ان شاء الله وتشوفوا حتى هي مقاومة للحرارة، يعني تقدر طيبي فيها اللي بغيتي، تحطيها هكا في الفران طيبي بها اللي بغيتي، ديري فيها الماء، طيبي فيها الحسوه، طيبي فيها اللي بغيتي. يعني تبارك الله شو ديكور كيفاش داير، يعني هذه الزاج فيها الدبدوب من هنايا بحال هكايا، طيبي فيها اللي بغيتي. والثمن ديالها هو 70 درهم. انا نعمرها لكم بالماء ونشعل عليها العافية هنا وتشوفوا كيفاش غطيب. كيف ما كتلاحظوا احنا عمرنا هاد السوبيره بالماء، احنا غنخدموها ان شاء الله وغنشوفوها كيفاش غادي تستحمل هاد الحرارة. كيف ما كتلاحظوا الشيء اللون ديالها كيفاش كيتبدل. دابا راه تحت من الحرارة، راه شاعله العافية، غنخليوه حتى يغلى ان شاء الله. وها انتم كيف ما كتلاحظوا الماء راه كيغلي، يعني شوفوا تبارك الله راه العافية شاعله عليها. ها الماء دابا راه كيغلي، يعني شوف تبارك الله على ديكور فيها واحد الديكور واعر. بالنسبة للناس اللي كيبغوا الزاج هذه راه واعرة، تسلق فيها البيض، طيب فيها اي حاجة اللي بغيتي دير فيها المرقه، دير فيها المرقه طيبها لك. هذه ديال الزاج وفيها ثمن زوين اللي هو 70 درهم، 70 درهم بالغلاقه ديالها. شوف تبارك الله كيفاش كتجي الغلاقه ديالها كيفاش كتجي، شوف ها هي 70 درهم، 70 درهم. ثالث منتج عندنا هو هاد القطاعه ديال الخضرة. هذه كتقطع ماشي الخضرة، كتقطع من خضرة موتزاريلا، بغيتي تهرمشي اللوز، كركاع، اي حاجة واعرة تبارك الله. واللي زوين فيها هو انها كتحطها في هاد البلاصة، ملي كتحطها في هاد البلاصة كتفيكسا، يعني هنا عندها واحد ال ventouse كتفيكسا، ها شوف كتفيكسا في بلاصتها. غنديرو خيزو، شوفوا تبارك الله كيفاش تخرجوا مبشور. شوف. شوفوا هاد البلاصة هنا كيفاش تخرجوا مبشور، كتبان هاد البلاصة محسن. شوفوا كيفاش تخرجوا مبشور، شوف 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 لينا مستي، شوف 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 لينا مستي، شوف. شوف شوف شلاضه دير بها اللي بغيتي. شوف شوفوا خيزو كيفاش خرجاتو. هذا خيزو، نحيدو خيزو هو لهنايا. بغيتي نقولو سي اشنو نديرو اخر، شنو نديرو اخر؟ نقولو بغينا الخيار بغينا نديروه slice، يعني ماشي نديروه، ما نديروش حاجة، نديروه slice يعني دوائر. شوفوا واش غنديرو حتى هو، نحيدو خيزو من هنايا، نحيدو هذه هنا، نحيدو هذه. دابا حنا غنديرو الخيار، ضربوا لي على الخيار تاعو. شوف كيفاش كيخرجوا. بسهولة بسهولة بسهولة. شوف تبارك الله كيفاش خرجاتو. شوف شوف شوف، هادي غندير فيها واحد ال promotion حصرية، promotion حصرية. غتاخدوا هاد البياسه هادي، شوفوا هادشي كله كديروا، غتاخدوها ب 70 درهم، وزائد عندها كذلك هنايا الا بغيتي تخرجي morceau ات كبار، في بلاصة ما تخرجي هادي رقاق تخرجيهم كبار. ثلاثة البياسات غتاخدوها ب 70 درهم، promotion حصرية 70 درهم باش غتاخدوها 70 درهم. مرحبا بكم. هاد ال hachoir غندير لكم واحد الثمن solde ديال ال solde، تصوروا معايا غتاخدوا هاد ال hachoir manuel بشحال غتاخدوها؟ 60 درهم لا، 50 درهم لا، 40 درهم لا، شحال غتاخدوها؟ 30 درهم، 30 درهم. ثمن الجملة وما كاينش، ثمن الجملة وما غتلقاش 30 درهم. انا غنجربها لكم دابا وتشوفوا، هذه غتعاونكم بزاف رمضان جاي، هذه غتعاونكم، جو خذوها. هذه انا كنقول لكم 30 درهم ثمن الجملة وما غتلقاوش، بيعها لكم هذه كيقول لك الهوته، هذه بيعها لكم غير باش تستافدوا منها وصافي، ما فيها لا ربح لا والو، غير بغيتكم تستافدوا منها وصافي. انا غنجربها لكم وتشوفوا. انا غندير هنايا ها هي، شوف شحال غندير. غادي ندير لكم هنايا مطيشه وبصله كاملة، يلا بصله كاملة ومطيشه. ارى لي هنايا، ارى لي ارى لي ارى لي، هي راه كتبان لكم في الاولى معنزه، غير وراك مزيان. ها هي باطيشه مطيشه وبصله، شوف هنايا باقا كتبان ما مطحونه ما والو. شوف ها وراك مزيان، شوف وراك مزيان نعم سي. شوف وراك مزيان حتى تطلق. ها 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 هاي الطلقات دابا. ها ها هاي شلاضه. هاي بغيتي تزيد تمعصها مزيان زيدها، بغيتيها غير بحال هكا شلاضه تاكلها، هاي شلاضه تاكلها. شوف حنا بغيتيها la sauce، حنا بغيناها la sauce غنزيدو نبقاو نديروها هاد، بقى معاها حتى تولي la sauce. La sauce بغيتي la sauce هي المطيشه، ولا بغيتيها الحريره، ها بقى تورك مزيان. ها المطيشه والبيض اللي بغيتي دير. ها ها شو كي ولات، ها هي la sauce la sauce la sauce، الاختيار اللي عندك. واش كنقول لك تاخذ hachoir بحال هكا ب 30 درهم، راه كنقول لك الهوته، يعني بغيتك تاخذ الهوته 30 درهم، quantité قليله اللي بقات تقريبا، بقى شحال فيها؟ بقات فيها شي 60 pièce. 30 درهم، 30 درهم باش غتاخذها، جيو زربوا عليها 30 درهم. هادشي هذا شوفوا هاد ال promotion غير عند Espace طيب، Espace طيب غتاخذها، خذها قبل رمضان. انا كنقول لك خذها قبل ما رمضان، جي خذها، خذها من شوف ملي كنقول لك شحال جي خذها، عرف بلي غتاخذها هوته promotion، وما كاينش اللي غيجي ياخذ من عندي 10 بياسات غير باش نكونوا هذوك الشناقه. pièce الواحد، pièce الواحد اللي غياخذ 30 درهم. المنتج الموالي اللي عندنا هو هاد الطحانه ديال داماي، طحانه ديال 150 غرام تتهج حتى ل 200 غرام، 250 غرام حتى تقدر تطحن عليه. هاي كيف ما كتجو تلاحظوا تبارك الله واعرة، هذه غتحتاجوها في رمضان. شوفوا تبارك الله كيفاش كتجي. شوفوا انا غندير فيها واحد، انا غندير فيها دابا خرقوم كيف ما كتلاحظوا. شوفوا ها هو الخرقوم، انا غنديرو فيه هنايا خرقوم، راكم عارفين هو اصعب حاجة من اصعب الحوايج باش يطحن خرقوم. ها هو كيف ما كتلاحظوا. محسن شوف اخويا الله يحفظك واش من فوق الكاميرا مزيانه هكا هنايا. كنزيرو بهذه هنا شوية باش تشد في بلاصة، وحنا غنخدموها دابا ان شاء الله بحول الله. هيا بسم الله. خليتها كطحن. بعض الخطرات كيكون واحد الطروفه ما كيطحنوش، هادو كيكونوا قاصحين، يا اما قاصحين يا اما راه فهمتي، ما هما اصلا ما غيطحنوش. ها لاحظوا معنا هنا، شوف ها شوف ها شوف شوف لينا ميسي، شوف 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 كاين شي طروفه تقدر تغربلوهم. ها شوف شوف، يعني لاحظوا معايا هذا كيفاش ولا. ها شوف، هو خرقوم طري، خرقوم طري. ها هاد الحركة اللي درت انا، حاولوا ما ديروش الله يخليكم. دابا انا راه خاطرت، واخا تكون ليكون déjà الضوء، ما ديرش يديك هنا نهائيا، ما ديرش يدك نهائيا هنا، ما ديرش. انا راه درت دابا غير باش نوريكم، باش عارفه ما كاينش اللي يخدم معايا، الله يستر يا اخوان، ما تعرف شنو يوقع. المهم ديما طفي، حيد ال prise، عاد خشي يدك هنا وشوف. ها شوف شو كدير. ها هذا سكينجبير، سكينجبير القاصح. شوف نجربوا القرفه، حنا نجربوا القرفه دابا وتشوفوا شنو غدير لها. غنطحنوا دابا، راه يدي باقا عامرة بسكينجبير. دابا غنطحنوا القرفه. ها هنا كما كتلاحظوا نديروا غير شوية القرفه باش دغيا ما نضيعوش هادشي، واخا هكا راه غنطحنوا غندوه معنا لديورنا ان شاء الله، ما كاينش الضياع. كما كتلاحظوا ضروري تاكد بان هادو مزيرين هنا، هنا هي طالعه مزيان مزيره، وهذه حتى هي مزيره هنا مزيان. شوفوا تبارك الله دابا كي غتكون خرجات. شوف لي نعماسي دابا كيفاش غتكون خرجات. اوه يا سلام يا سلام يا سلام. شوفوا ليا القرفه كيفاش ولات، طحنات كاملة. نحيدو هادي على ريحه طالعه تبارك الله، مجهده تبارك الله. شوف ها هي القرفه. بالنسبة لهادي الثمن ان شاء الله كما قلت لكم، الثمن ديال داماي، ماشي شي ماركة اخرى، داماي ياك. بشحال غتاخذوها؟ ديال 150 غرام، كانت كدير 350 درهم باش كانت كتباع. اليوم ان شاء الله غتاخذوه ب 299 درهم، 299 درهم la marque داماي، 299 درهم عند Espace طيب. مرحبا بكم والف مرحبا. بالنسبة للاخوان الريشوات، انا مشيت لكم بهذا الفيديو ديال هنا باش نصور لكم الريشوات. عندنا ريشوات بمختلف انواع، عندنا من الصغير، عندنا ديال جوج، عندنا ديال واحد، عندنا ديال l'induction. في ثمن زوين هذا، في واحد الثمن اللي رائع 199 درهم. هذا كيخدم ب l'induction. علاش؟ كيفاش l'induction؟ يعني هذا واخا يكون خدام تحط يديك ما يوقع له والو، خصو تيكون محطوط فوق منه شي حاجة، يا اما ال inox يا اما السيراميك، يعني هادشي عاد باش كيخدم. هذا فيه ثمن زوين اللي هو 199 درهم. عندنا هذا حتى هو ديال واحد ومع الشداده ديال اليدين، ماشي هذاك العادي وماشي الخفيف، هذا الثقيل. هذا فيه ثمن زوين اللي هو 120 درهم. وعندنا هذا اللي فيه جوج، كاين عنده plaque وعنده هذا résistance اللي دايرة، هذا ديال la marque ايريس، وهذا ماركة ثقيلة تبارك الله حتى هو inox من الفوق، في ثمن زوين اللي هو 220 درهم. وعندنا هذا الصغير في ثمن حتى هو زوين 90 درهم، la marque هيلبرون حتى هو ثقيل تبارك الله، يعني هذا 90 درهم، 220، 120، 199 درهم. واما بالنسبة للعشاق ديال القهوة، شوفوا جبت لكم واحد ال promotion زوينة. كاينين جوج انواع ديال القهوة، يا اما بغيتي ال manuel ولا بغيتي الاوتوماتيك. كاين ال manuel فيها ثمن زوين 20 بار، نفس ال pression ديال هنا فيها ال pression ديال هنا 20 بار 20 بار. هذه كتخدم manuel، يعني فيها كتخدمها هكا، الا بغيتي القهوة كتورك هنا وكتوقفها من هنايا، هنا عندك ال vapeur، هنا لا، هنا فيها اوتوماتيك، يعني تقدر تخدمها بال tactile، بغيتي كاس ولا جوج كيسان على حسب انت اللي بغيتي داك الشيء. المهم بجوج نفس qualité، نفس la marque، نفس الجودة، نفس اي حاجة. هذه الثمن ديالها 750 درهم promotion، هذه الثمن ديالها هو 850 درهم. احسن ثمن في السوق غتلقاوه عند Espace طيب. كما قلت لكم كتخرج واحد القهوة اللي زوينة، غير مابقاش عندنا القهوة، راه صايبنا بها قبيلة قهوة كتطلع واعرة واعرة بزاف، يعني كتخرج بواحد la mousse اللي زوينة. كما قلت لكم 850 درهم وهذه 750 درهم. ال air fryer جبت لكم موديلات واعرين، جبت لكم واحد الموديل ديال la marque Révolution، هذا auto manuel، يعني كيخدم هنا بالوقت والحرارة. ال bol ديالو كبير تبارك الله، 8 ايترو، كيهز جوج دجاجات. هذا راه كبير، شوف تبارك الله راه كبير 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 بزاف. garantie، فيه garantie عام. الثمن اللي غنقول لكم دابا راه الثمن الصدمة 750 درهم، وال promotion solde كاينه في هذه، عندي فيها تقريبا. سي 10 البياسات manuel، فيها حتى هي 12 اطرو. شو قداش الثمن اللي غنقول لكم ما تلقاوش في السوق، 500 درهم. air fryer ديال 12 اطرو ب 500 درهم، هادي 500 درهم باش غتاخذوها. مرحبا بكم. بالنسبة لل air fryer راه متوفرين عندنا 500 درهم و750 درهم. وحتى البنات راه ما نسيتكمش، راه جبت لكم plaque، ال plaque يعني باش كترطب الشعر، ها هو هي كيسرح الشعر، فيه les degrés. الثمن ديال نوفا هو شو نيو نوفا، عقلوا عليه، فيه ثمن promotion، الثمن ديالو باش غتاخذوه 80 درهم. وكاين هذا اللي فيه plaque rotative، درت فيه واحد ال solde اسطوري، solde اسطوري فيه هادي rotative ودي سيراميك، هذا هي فيه سيراميك، في هذا في واحد pièce اخرى حتى هي راه غير مخبيه ما عرفت فين هي، المهم نوريها لكم. هادي حتى هي فيه خطير professionnel، هذا professionnel، جيو جربوه وشوفوا كيفاش. هذا rotatif، شنو rotatif؟ غير ما كاينش الضو دابا، المهم تعطلنا شوية بالليل. ملي كتورك هنا كيدور هنا الجهة اليمنية، وملي كتورك هنا كيدور اليسريه، ماشي انت اللي كديري لي بحال هكا، هو كيدور automatiquement. هذا واعر واعر واعر، هذا واعر بالنسبة للدريات اللي بغات واحد السيشوار منه، سيشوار منه، brushing منه، بزاف الحوايج. هذا واعر، غيصلح ليها، واعر بزاف. يعني هذا صدق الناس بزاف، الدريات خداو عجبهم بزاف. يعني هذا 199 درهم. وعندنا كذلك هاد ال solde، شوفوا هاد ال solde غير ليكم نتوما وصافي. شوفوا غتاخذوا هاد ال pack كامل فيه 24 بياسه زائد هادي ديالو، شوفوا فيه المواس، فيه المعالق، فيه معالق صغار، فيه هادشي كله 24 بياسه. الثمن ديالو باش غتاخذوا 50 درهم، غير 50 درهم. وعندنا لكم واحد الموديل اخر انا نوريه لكم، هو هذا فيه اللوان، هذا كما كتلاحظوا فيه الابيض. عندنا لكم واحد الموديل اخر بحال هكا كيجي على هذا المواس، هذا بريستيج ديال المواس، في هذه ديال القشاره فيه هذه. هذا الثمن ديالو 80 درهم، 80 درهم باش غتاخذوا ان شاء الله. وكاين واحد ال promotion في هاد الفيوزات، شوفوا فيها ثلاثة البولات طويلة تبارك الله، راه فيها متر و70، يعني ثقيلة وطويلة تبارك الله. فيها ثمن promotion اللي هو 350 درهم، غير 350 درهم باش غتاخذوا فيوزات، ثلاثة فيوزات ب 350 درهم. بالنسبة للاخوان les autres articles راه كاينين ومتوفرين. بحال دابا عندنا هاد الطبسيل هذا اللي فيه 36 طبسيل، فيه الثمن 600 درهم. عندنا هاد المكانات حتى هما هنايا اللي فيهم جوج مكانات، فيهم مكان وفيهم جوج مرايات، حتى هما 50 درهم. عندنا هذا حتى هو اللي فيه ثمن promotion 199 درهم. بالنسبة لهاد ال tuyau اللي فيه 15 متر، 15 متر كيف ما كتلاحظوا فيه 15 متر، الثمن ديالو 199 درهم. عندنا هاد les casseroles كيجيو على ثلاثة ديال les casseroles بالغلاقات ديالهم، حتى هما يا غرانيت ما كيلصقوش نهائيا، فيهم ثمن اللي واعر وواعر بزاف، الثمن ديالهم هو 350 درهم. عندنا كذلك هنايا البرامي حتى هما فيهم ثمن زوين، كاينه من 300 درهم، كاينه 250 درهم. كاينه ال plaque الطويلة ديال المسمن حتى هي راه كاينه متوفرة. عندنا بزاف ديال السلع، عندنا les promotions اللي واعرين. عندنا ال batteur حتى هو راه كيدير فقط ب 50 درهم. كنوريكم هكا علاش؟ حيت ال charge ديال التليفون قرب يسالي. المهم كاينين بزاف ديال السلعه، اللي بغى يجي ان شاء الله مرحبا، ولا يدخل غير ال compte، يعني يدخل اليوتيوب غيلقى كاع les produits، ولا التيك توك ولا الانستغرام. مرحبا بكم الاخوان والف مرحبا. كان معكم espace طيب، فيديو جديد ان شاء الله غيكون وغتكون des promotions اخرين. كما قلت لكم نحاول هذا الفيديو نخليه غير خفيف شوية باش تفرجوا وتمتعوا نتوما، سواء شريتي من عندنا، المهم غير غتمتعوا وتاخذوا واحد المعرفة في les produits اللي كاينين. وان شاء الله غتكون سلعه جديدة ان شاء الله في رمضان. غير بقاو معنا ان شاء الله، بقاو على تتبع. وكان معكم espace طيب، واللهم يسر ومرحبا بكم.